شو بك يا حبيبتي؟ شو صاير معك؟ دايخة وعم تستفرغ إلها من الصبح، وما بدي أقول لرانيا ونسرين أحسن ما أشغل بالهم. دايخة وعم تستفرغ؟ ليه ما قلت لي من الصبح؟ شو ناطر؟ قلت بركي بتكون اخذة شوية برد، نطرتها لتروق ما راقت. اتركنا شوي برا، في حديث نسوان بيناتنا. شو خص الدوخة والاستفراغ بحديث النسوان؟ روحي اعملي لها سخن بركي بتروق. رح اعمل لها اللازم، بس انت اطلع شوي وتركني معها. حاضر، رح اطلع. سكر الباب وراك. أليسار حبيبتي، حاسة إنه نفسك عم تلعي؟ دايخة ونفسي عم تلعي، مش قادرة أقب راسي.